مرحبا بكم البنات. في هذا الفيديو راح نشارك معكم الوصفة تاع غانو كويزين، هي وصفه الكوكيز اللي جاي كما البراونيز، طري كما البراونيز. في هذه الوصفة واش استعمل؟ استعمل حبه بيض وزاد معها مغرفه تاع la vanille ونص كاس تاع السكر. واش هو الكاس تاعو؟ استعملت هذاك الكاس المعروف تاع ام وليد. انا ما عنديش هذا الكاس، انا بها استعملت كاس normal تاعي اللي نشرب فيه الحليب عادي. المهم هو ايضا استعمل هنايا واسمه le fouet. انا ما عنديش le fouet، على بها استعملت هاد ال bras تاع ال batteur وخلاص. المهم حركت مليح مليح هذاك العظام والسكر حتى ذاب هذاك السكر. ومن بعد دركا واش نضيفو نص كاس تاع الزيت. هاد الكاس تاع الزيت قال لك غانو حطيه دفعات دفعات، يعني ما تحطيش ضربه واحدة، يعني حطي شوية وخلطي وزيدي حطي شوية وخلطي حتى تخلصي كامل الكمية. وكي تخلصي الكمية تاع الزيت تاعك جيبي المايزينا، ديري كاس غير ربع تاع المايزينا، وهذه المايزينا لازم تغربليها وزيدي فوقها 3 مغارف تاع الكاكاو. قال لك لازم يكون نوعية مليحة هكذا البنات. وفوق هذا الكاكاو واش ديري؟ ديري تانيت مغرفه صغيرة تاع الخميره الكيميائية ولا la levure. هادو بالكل لازم يتغربلوا. خلطي هادو مليح مليح ومن بعد ضيفي عليهم كاس غير ربع تاع الفارينه، وزيدي شوية تاع الشوكولا كما قال هو chocolat au lait. زيدي شوية ال chocolat au lait، جيبيها قطعيها شوية بالموس des morceaux صغيرين وزيدي ضيفيها، ولكن ما عندكش ما تحطيهاش. المهم حاجة تانية ما ننساهاش البنات، هو استعمل هذيك الغبرة الشوكولا تاع الغبرة تاع ايديال، انا ما عنديش ما استعملتهاش. المهم نخلطوا كامل هذاك الخليط حتى نتحصلوا على عجينه كما قال هو تجي تتلاصق كما راكم تشوفوا فيها هنايا. نديروها كويرات صغيرة، اللي تحب ديرها بالميزان كما قال هو باش يجيو قد قد، واللي تحب ديرها كما انا هكذاك طاق على من طاق. انا درتها هكذاك برك وحطيت الكريات هادو. ما نحطوهمش في ال plat الكريات، لا لا، نديروهم كريات ومن بعد شوية نعبزوا عليهم كما راكم تشوفوا هنايا. واش هو ما تعبزيهاش مليح مليح توعيها رقيقه، لا لا، كما راكم تشوفوا فيها عندي هنايا في يدي راني نخدم فيها. عبزيها غير شوية وحطيها في ال plat. المهم بالنسبة للطياب ديالها شوية spécial، قال لك حطي ال four يسخن ومن بعد كي يسخن ال four شعلي من الفوق، شعلي من الفوق وحطي ال plat تاعك في الرف التحتاني مرة. كي تشوف فيه كوكيز تاعك تشقق بالكل هذاك الوقت طفي عليه من الفوق وشعليه من التحت وحطيه في الرف الوسطاني حوالي 4 دقائق وخرجيها. وهذه هي النتيجة يا البنات. ها وليكم الكوكيز كما راكم تشوفوا. واش نقول لكم عليه؟ كما يقول هو الهبال تاع الدنيا. انا ننصحكم غير جربوه، شوفوا كيفاش يجي هشيش وطري ما شاء الله. عنده واحد ال goût اللي هي البنات يهبل، goût تاع الشوكولا بنين كما راكم تشوفوه هشيش ما شاء الله. المهم يا البنات حاجة سهلة مهله كما يقولوا هو وزيد بنينه. انا ننصحكم غير جربوها. هكذا يا البنات يكون الفيديو تاعنا خلص نهار اليوم. بقاو على خير والسلام عليكم.